سلام اخوات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. كما كتشوفوا مرحبا. بعدا اول حاجة مرحبا بكم في القناة، ومرحبا باي اخت دخلت جديدة للقناة، وما تنسوناش من شي تعليق زوين، والاخوات اللي دخلوا جداد ما تنساوش تابونوا في القناة، وما تنسوناش غير بشي تعليق زوين، وما تنساوش ال partage. ومرحبا بالاخوات، مرحبا والف مرحبا. شوفوا الجليبه كي دايرة، غزاله غزاله غزاله، شي حاجة top. شوف جلابه في الكحل، هو هذا اللون ديالها، بس الكحل غامق، خدومه كلها بالرانده، كلها بالرانده، طرزه باليد. شوف كي دايرة مخدومة بال hybride واللوينه، شوف كي جاو غزالين. كنقرب الكاميرا كيمشي اللون ديال الجلاب، ولكن هو هذا. نوريكم بعد الطرزه كي جات. شوف الطرزه مخدومة باليد، اللوينات اللي دخلت في الطرزه هما باش خدمت الضريس في القب وفي الكمام، حتى هما بالضريس مغلف. finition ديالها، نشوفوا ال finition، اللون كحل ما عرفتش كيبان ولا لا، ولكن راه دائما ال finition في الجلابه، الجلابه هي ال finition، الا ما كانش جلابه مفينيه راه ما كاين والو. نتوما شوفوا الضريس مغلف، جلابه خفيفة وغزاله في نفس الوقت. شوف كديرها، راه فيها ثلاثة ديال شو ثلاثة الرشيمات القدام، ثلاثة الطرزات، غزاله غزاله غزاله. مرحبا بالاخوات، اي اخت بغات شي حاجة مرحبا نصايبها ليها على الراس والعين. فيها حتى الافتيحات حتى هما باللوينات، شوفوا نتوما غزاله، شي حاجة top، مخدومة كلها بالرانده، كلها باليد، الرانده ملاقيه زعما كلشي، ماشي montée، راه ملاقيه بالرانده. هانتوما كما كتشوفوا كلها باليد، والرشمه هانتوما شوفوا الجلابه غزاله، شي حاجة هماويه الرشمه، ثلاثة ديال الرشيمات غزاله. مرحبا بالاخوات، اي اخت بغات شي حاجة مرحبا نعطيكم العبارات ديالها. الكتاف 42، الكم 62، الصدر 28، الحوض 32، والطول متر 36. كما قلت لكم اي اخت بغات شي حاجة مرحبا. الجليليبه للبيع، شوفوا القب باللوينات غزاله، ولكن راه الكاميرا ما كتعطيش حق البياسه، ولكن في الواقع راه غزاله غزاله، اللون كحل مع اللوينات جات شي حاجة روعه غزاله. ومرحبا بالاخوات، اي اخت بغات شي حاجة مرحبا مرحبا والف مرحبا. بغاتني نخدم ليها مرحبا، بغات ترسل ليا غير العبارات ديالها ونخدم ليها، بغات تجي عندي مرحبا والف مرحبا.